سمع معايا مت بالقاسم اللي دار ديك الفضيحة في ال terrain، اشنو خلات لي في الخاص، وسمع التربية والاخلاق. واش قودك، واش قودك، واش فراك حاجة تخصك. الجزائر هذيك بلاد الشر، كون يعطيوني la coupe فيها ما نجيهاش، ما نجيش فيها. La coupe تاعكم فضيحه، غير ديوها. الناس كل فايقين لكم، le monde entier، le monde entier، العالم باسره فايق لكم باللي القور القور، وقالوا لكم ديوها. الكاميرون نحيتو، الناس كل تهضر على الماتش كاميرون، نحيتو لهم deux penaltys. طنزاني اللي ما عندها حتى فرقه ودارت معاكم match nul. عفونا عفونا، ما تحقيناش la coupe d'Afrique تاعكم. La coupe d'Afrique تاعكم ماشي même pas تاعكم هي la coupe d'Afrique، normalement بطوله افريقيه، بصح كي نظمتوها انتوما، كي التنظيم، كي l'arbitrage، كي كل الناس كل فايق. حتى مصر اللي تكاليفيات كل يهضروا عليكم. مصر قالت احنا نروحوا خير، باين بلي حيصرنا كيما الجزائر وباين بلي حيصرنا كيما الكاميرون. باينين باينين، تعرفوا غير الحوايج، تعرفوا غير دعاوي الشر، تخماش كل فيكم. هاي ليكم la coupe ديوها. واه ما تهضرش على الجزائر، عف الجزائر، تهضر على الجزائر ام السخ. خي خرجت الجزائر، واش علاش تهضر عليها اخي؟ خرجت ولا نقولك هنا باش نفهم حيوان كيما انت. واش تحوس على الجزائر؟ الجزائر خرج، واش تحوس على الصدقه؟ ما كانش صدقه. روح هضر لك على بلادك وشوف ترى يصدقوا عليك ولا كعاد مساكن الجزائريين حارين على بلادهم، قاعد تطلب طلاب. الجزائر ماشي حاجة ما تخصكش. احكي على الملك تاعك، وين راهو؟ ما بانش مسكين او في حاله مريض. روح احكي عليه، روح قول في اليوتيوب والفيسبوك اين هو الملك، علاه ما ظهرش، ولا قول. واش هي اللي تزادت في البيوت ديال التسامح؟ اش غتسنى منا ترد عليك؟ قال عمي عبد المجيد، اش قال لك؟ قال لك الاستعمار الفرنسي تفنن في تكليخ الجزائريين، يعني 90% ديالهم كلهم لا يحسنون الاحترام ولا التقدير ولا حتى حاجه، واحتراما لدوك 10%. سلام. Vous avez trouvé le Maroc؟ Le Maroc؟ Oui, le Maroc. Qu'est-ce que tu me parles du Maroc؟ S'il te plaît. Le Maroc, le jeu, il est très ennuyeux. C'est très ennuyeux, on s'emmerde. ماشي مليح تهدر كيما هضر على البالون، على الشيء دخلنا في المغرب. Non non، تقول لك شيء كي جاك المغرب. لا، ما المغرب ما عجبكش المغرب؟ كيف؟ ماشي ما عجبنيش المغرب. ما عجبك السؤال؟ الحمد لله. ايوا قولها. السيد راه مريض، il est fatigué. ماشي مشكل. انت تهضر له على المغرب، هضر له على الماتش، بصحتكم الماتش. قلتها بصح. ما قلتلوش. واش كتقول لي في هذيك اللعيبة اللي دابا تيهضروا فيها؟ قال لك بغاو يديروا دوك العلاقات الرضائيه ما بين هادشي لهاد الجامع. فين نمشي؟ هادشي لهاد الجامع تما تلقاهم. شكون هما؟ ما نعرف انا بعدا كيكون تما. والعملاق ياسين بونو. امين. يا ربي تكون معاه وتصونو. امين. بغيت عمر رجلي خوا ولا صحته تخونو. امين امين. ويا ربي راه انت عالم وشايف. امين. هدي لينا نايف. امين. يديها في الكره وما يبقاش مع شعره مطايف. امين امين. ويا ربي داك ادم ماسينا. امين. اللي كابر بمنعش وماتينا. امين. الا خرج فيك تحلف جات فيك ماشينا. امين. يضربك في كازا ما توقف حتى الاتينا. امين امين. وال ballon d'or اشرف حكيمي. امين. خاصك مع المرود والسيمي. امين. وتحية لخونا اللي مبخر بالعود والجاوي. امين. الحاج نصير المزراوي. امين. اللي عطاهم درس كراوي. امين. هو صاحب الحكاية وهو الراوي. امين امين. والعيناوي نائل. امين. سخي وماشي بخيل. امين. مجهود بدني هائل. امين. وما عمرو يطيح واخا مائل. امين امين. وتحية لكاع الدراري. امين. وبالخصوص اسماعيل السيباري. امين. طالع بورش ونازل فيراري. امين امين. وخونا بلال الخنوس. امين. تقول عفريت وخارج من الفانوس. امين. وعنده كيتبون كيعلاه القادوس. امين امين. ودياز ابراهيم. امين. في الكره استاذ وعليم. امين. لعبوا مزيكة ام كلثوم وعبد الحليم. امين. كتسمع غير دقه دقه للشبكه وطلع الضيم. امين امين. وال centre واحد الصمد زلزولي. امين. يستاهل شاورما بالفريت وطاكوس poulet. امين. وما نساوش ايوب الكعبي ومول ال ciseaux الدومي ال volet. امين. الجزائر تتوفر على أكبر شبكة طرق في إفريقيا، وحاليا نطمح إلى أكبر شبكة نقل بالسكة الحديدية في إفريقيا. أول دولة، أحسن دولة والدولة الوحيدة، أحسن شبكة طرقات، أحسن منظومة صحية، أحسن منظومة تربوية، أكبر شبكة طرقات. ها هو المشكل متاعكم، أنكم تكذبوا وتخدعوا في نفسكم وتخدعوا في الشعب. احنا ما قلناش أن الجزائر مثل أوروبا، ما قلناش الجزائر مثل باريس أو لندن أو مدريد أو برشلونة، ما قلناش، لكن في نفس الوقت ما تكذبوش. أنا عمري ما سمعت ملك المغرب يخرج يقول أول دولة في العالم وأول مملكة في العالم وأحسن منظومة في العالم وأحسن شبكة طرقات ما كانش، ما يكذبش. أنا عمري ما شفت الملك المغربي. او حسني او اسمه السيسي المصري يخرج يقول احسن منظومه، ما يقولش، على بالو بلي عايش في الخرا يسكت، يقول عاونونا سنحاول نزيروا ال ceinture، رانا في ازمه، رانا في كذا، رانا. عمري اعطوني تصريح لملك مغربي او وزير مغربي يقول لك بلي احنا احسن منظومة واحسن طريق السكك الحديدية، واحنا احسن طريق في الشبكة الطرقات، واحنا اول دولة نديروا الانسولين. اعطيني واحد. انا هذه تغيرني، لانه واحد يجي يقول لي بزيرها الجزائر في دولة في طور الانجاز، معليش دولة في طور النمو والانجاز، انا بلعوا فوق الى عندي جدكم الحلوف. احنا الجزائر بنت التاريخ. وتصنع التاريخ. وخلقها التاريخ. احنا يهمنا التاريخ. يا راضي تايبري قولي ودقويا. وخديجة ونعم. وكي دايرة؟ وانت كتشوف الحمد لله. وانت يا خديجة راه التوقعات كاملين ديالك جيهم صحاح. اي. ودابا بغيناك تقول لي الناس شكون غيدي كاس افريقيا. شكون غيدي الكاس مع الفرق اللي بقاو؟ شكون اللي غيدي؟ واخا بسم الله. الكاس هذا ما غدية لا الجزائر لا مصر لا السنغال لا المغرب. شكون غيدي؟ غيدي القجع، غيردو الفيفا حيت ناض عليه الصداع حتى مور رمضان عاد غنكملوا عليه. اوه ما تقوليش زاد انت شراوك. لا لا، منتخب نيجيريا يصرح اشعر ان فريقي متعب، خلاص تعب بعد مباراة الجزائر، لذلك من الضروري ان نغير التكتيك متاعنا، لذلك ربما نترك الكرة للمغرب وننتظرهم. خلاص لقجع شراها الكل، شرا نيجيريا وناوي على مصر في النهائي يشريها. يا خويا يا خويا واش هذه الهدرة اللي تهدروا فيها؟ اجي اسمع مليح، هذا منتخب نيجيريا قاعد يعمل في فخ للمغرب. خلاص شوف نحن متعبين، خلاص نحن ضعفاء، نحن ما عندنا ما نعملو. OK خذوا الكرة وسيبونا، وبعديك في المباراة تشوفوا الويد كما صار مع الجزائر. لا لا ما تقعوا في الفخ، ردوا بالكم، حذاري. OK لكن عندي معلومة باش تعجبكم. في حالة فزنا غدوة على نيجيريا لا مش باش يصير شيء، لكن كانت أهلوا للنهائي ونفوزوا على مصر نوليو السابع عالميا، وإذا فزنا على السنغال في النهائي نوليو الخامس عالميا. تصور أنت الخامس عالميا، منتخب عربي، فخر كبير هذا. وإن شاء الله تكمل على خير، وإن شاء الله الكأس في المغرب.